تصوري les vidéos تاعك؟ وين تحطي تليفونك؟ شكون يصورك؟ Donc رفيق دربي هاد ال trépied، الله الله عليه، يطوال يقصر، c'est vraiment as you like. Bon، انا ندير له هكا parce que قلت لك حنصور لكم حوايج، لازم يكون quand même شوية طالع. Donc نطلعو، راني فات كسر لي عاود شي تاع اخر هدايا. Et واش تانيك؟ Et voilà. سامحوني، كي نكون concentrée انا c'est toujours comme ça. ودوكا نحط تليفون هنا، نشعل الضوء وندير لكم فيديو. تقولي ايه، تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه، تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. ايه ده كل ده؟ انا قلبي دق ده، انا حالي مش تمام يا حبيبي، مش بنام. حسي بيا يا جميل، ايوه يا جميل، حبيبي نصيبي، حبيبي نصيبي. تقولي ايه، تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها. تقولي ايه، تقولي لا، ما تخلينيش كده وحدي في حالها مرة. على بس دخلت للدار باش نبدل ونطيب الله الله عشاتي et tout. Je sais pas، نفحت لي على السوشي. اي كتبت لهم في القناه، ما حبيتش نروح ناكل وحدي، كنت راح ندير date انا وبوبو. كتبت لهم في القناه، قلت لهم شكون تحب تجي تاكل معايا؟ جاوبوني، كاين اللي جاوبتهم، ما جاوبونيش باش يجوا معايا. En tout cas انا رايحة نجيب وحده من دارهم باش نروحوا ناكلوا السوشي together، خيرتها من القناه. وراح ندي معايا بوبو parce que عيطت لهم، قلت لهم est-ce que c'est possible نجي معايا mon chien؟ قالوا لي yes of.